حجي قول يا الله، صل على النبي. يابا يلا يلا. هذا شبينت صار 2000. عاشت ايدك. اليل ولا الولد؟ ها هي مشكور. حار شوي، قد ما حار شوفون شق. مستغرب من الناس اللي قبل لا يجي رمضان يروحون للسوق يحملون ويسوقون، عبالك راح يصير جفاف، راح يصير تقشف، ويخلون الاسعار تغلى. على اليمين. السلام عليكم. هذا مش مو؟ لا، برتقال هذا. شو بدك هذا؟ مشكور. ما شاء الله بارد. خوش طماطم. شلوني؟ بالمليم. روس روس هناك. قبل الفطور يضيع كله من نطلع للسوق. ما تحس الساعة 5 ما تحس شوية صارت الساعة 6.